فديتك ام جهالي، انا ايش عندي غيرك؟ فديتك حبيبي، انا ايش عندي غيرك؟ غير انت ابو جهالي. يا بعد قلبي، خجلتيني. صدقتك، ريتك تقتل. ها، ايش قلتي؟ لا، كل شي ماكو، اقول انت ابو جهالي. ولكم قوموا منا، واحد ما يقدر يغازل شوية مريته، ابتليت خلفتكم. قوموا ولوا منا، يلا. شلوني؟ انا اعلمك تشحت بالنسوان، شوف شو راح اسوي فيك. هو انت متونس على الطرده. غير ابوي وانا اخاف منه، انت الكبير والتصرف، هو غير مرته ويغازلها، هسه احنا حاطين روحتنا بالنص ما يقعد المتكلم، حريص على ابوه. حريص لو شاربه. صاير حشش، امشي امشي. يلا حبيبتي، انا راح اروح اقعد فوق اعلف الحمام. وين صار؟ بعد وين صعد يا بعد قلبي؟ غير اروح الف الحمام، خطيه ملمس اليوم، لا عالفه، لا حاط له ماي، لا مرتب له الجن مالي. غير نكمل حديثنا، يلا تروح. استغر يا بعد عمري، عندنا الليل طويل. حياتك. ايه، الليل طويل، نسولف على الزواج، الاسعد ابو ريشه واحمد قنوزه، شو اسمه. اقول لك ابوي وين؟ شنو اقول لك؟ انا امك، احترمني. هسه عوفنا من الرسميات، جاي اقول لك ابوي وين؟ ابوك صعد يطير اسعد ابو ريشه. من طيرت على ابو ريشه؟ غير راح اطير نسوان. هاولك ايش قلت؟ ما قلت شيء. ما عبالي قبل. ولك ما جاي اسمع. حبيبتي، اصبري لي بس هاليومين، بس افتك من هاي العكره اللي عندي، ها، وجايك بعد قلبي. الملتقى يصير هناك بالقازين، وما اشوف بعد قلبي. ورجال، ايش عندي غيرك يا بعد روحي؟ بحجة الطير طير تخابر النسوان، انا اعلمك ابوي. باملك ابوي، اعطينا كم فلس. ها؟ منين منين؟ انا فرغ جيبي، منين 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 اجيب؟ فرغ جيبك عن حبيب اسمي. ها؟ ايش قلت لك؟ ما قلت شيء، بس هذه النقاشات تحكي ويا النسوان. انا احكي عن النسوان؟ منو قال لك بويا بهالحكي؟ النقال. بويا، خاف يتوهم هذا النقال مالك. لا بويا، غلطان، روح روح. ماكو غلطان، انا اريد بليلى واروح اقول لام زوين. ها بويا، يعني هاي راح ناقص صبغة انا وياك، ها؟ إيه. اي بويا، تدلل تدلل، روح، كم يوم يجيك البلاي او لا، الفلوس. اريدها هسه. ها؟ اريدها هسه. بويا، منين اجيب لك هسه؟ ما تقول لي. راح اقول لام زوين انا. زوين زوين، احمد خلفك، لا تسويها. دري ايش قضيت على ابوي؟ شو الكذب؟ لقيته يخابر نسوان ومصوره فيديو، راح اجيب له بلاي وما راح اجيب له. ارسل لي فيديو حتى يصير مبلين. لا ماكو، انا بس بلايري اريد العب براحتي على مود لا تشع قلبي. خد ولي. وال like في القناة. هي التوافق ورجلش في المجمدة، تدرين ايش صار؟ هاولك ايش صار؟ لقيت ابوي يخابر نسوان، شو هالفيديو؟ انهجم بيتك، وين يا يمه؟ روحي انهجم بيتك، شو راح اجيب لك؟ هاولك يا ها حبيبتي. شو مسوي؟ والله ما مسوي شيء، بس لا زوين قال لك ومصورني وانا احكي ويا نسوان، كذب، ترى الحكي كله كذب. لا بتعرف. ها، والله حبيبتي انا اسف، بعد ما اعيدها. وشنو الاسف؟ شنو يفيد والنسوان كلها نفس الشيء؟ والله ادري، كان ايش عندي غيرك؟ غير انت مجاهر يا ام زوين رويده، اموت عليك انا. شنو طيب. احسن مني؟ واخذين ريحتك تقتل، هاي السنين كلها عايشه وياك، على ريحتك تقتل. وشميتي ريحتي. ايه. والله بعد ما اعيدها، حبوبه سامحيني. اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسون ال like، اهم شيء ال like للفيديو، وهذا الكادر الزعاطيط ان شاء الله راح يعجبكم.